ودلوقتي مع أغنية تيخا السخيفة، الفقرة اللي فيها تيخا بيغني أغنية سخيفة. بوبو الطماطم مش قادر يعطس، فراح لدكتور العطس. أرجوك ممكن تساعدني؟ مش عارف أعطس. طب استنى الدكتور، استريح، هيجي على طول. اعطس على طول من غير ما تقول، بس انت غطي بقك بمناديل. كل الناس بتقول حق العطس مكفول. اعطس وريح بالك وما تخافش، ده انا الدكتور. حقيقة شيقة، العطسة العادية سرعتها في حدود 100 ميل في الساعة الواحدة. في سنة 2003 ديرك إيفرت من جرانهولز ألمانيا وصل 150. برافو يا ديرك. دانكي. العلاج اهو عندي، يمكن الاقي في العلبة دي. ده جبتها من راجل اسباني، وكمان علشان العطسة تيجي هنجرب يا صديقي. خد نفس عميق واكتمه في الشمس بتاع عينيك. طب الفلفل نشوف، انا عارف. طب الريشة ما تخافش، سيبها تطلع. طب ده وده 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 وده. حقيقة شيقة، انعكاس العطس الضوئي، أو لما العطسة بتتعرض للضوء، حاجة في الجينات موجودة في 25% من الناس، ومنهم ديرك. اسبانيا. جاسوندايت، ودي كلمة معناها صحة جيدة بالألماني. يا اعطس على طول من غير ما تقول، تبقى اتأسف لو ما خدتش بالك. واعطس على صاحبك او على جارتك، اعزمهم على شاي او كيك او مكرونة. ودي كانت أغنية تيخا السخيفة. تابعونا المرة الجاية واسمعوا ديرك بيقول Ich bin ein Schnieser.